تولد الإناث بطريقتين مختلفتين، أحدهما بصورة طبيعية والأخرى عن طريق تدخل الأطباء والمعروفة بالولادة القيصرية. أما الحيوانات فيتميز بطريقة مختلفة للغاية عن البشر، وهذا ما يجعلهم فريدون من نوعهم، حتى أن بعضهم يلد بطريقة مخيفة جدا وغريبة للغاية. تتحد طريقة توليد كل حيوان على حسب النوع الذي ينتمي له. لذا ستعرض لكم قناة فصائل اليوم في هذا الفيديو بعضا من الفيديوهات الرائعة والمشاهد التي تصور ولادة مختلف الحيوانات بطريقة مذهلة جدا. لكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات والإعجاب بالفيديو لنعرف كم شخصا مهتما بمثل هذه الفيديوهات. هل أنت مستعد لمشاهدة هذه الفيديوهات؟ هيا بنا نبدأ. الأرانب. يختلف الأرنب عن باقي الحيوانات في أنه قادر على الحصول على أطفال في أي وقت من السنة بالكامل. تهتم الأنثى برعاية صغارها حتى تبلغ من العمر حوالي 6 سنوات. تستمر مدة الحمل حوالي شهر بالكامل، وتقدر الأنثى على وضع حوالي 12 صغير في المرة الواحدة، وخلال عدة أيام فقط يمكنها أن تحمل مرة أخرى من جديد. ولهذا يقال أنه في عام واحد فقط من الممكن أن يرزق الأرنب الواحد بحوالي 140 صغير، ولهذا فهو يعد من أكثر الحيوانات التي تتكاثر بسرعة كبيرة للغاية، وهذا ما يجعله مختلفا عن غيره من باقي الحيوانات. النمر. من المعروف أن الأنثى تحمل الطفل في رحمها لمدة 9 أشهر، بينما أن أنثى النمر تحمل الجنين في رحمها لمدة 3 شهور ونصف فقط. ولو سألت نفسك لماذا من الصعب أن ترى نمرا حامل، فالسبب هو أن النمر لا يظهر عليه الحمل إلا في الأيام الأخيرة من الحمل، ولهذا أي نمر تراه من الممكن أن يكون حامل ولكن دون أن تدري أنت أو تلاحظ هذا الشيء. وحينما تحين فترة الولادة ستبحث الأنثى عن أفضل مكان لها حتى تتمكن من أن تلد الأطفال بكل سهولة ودون أي عناء يذكر. متوسط عدد الأجنة يصل إلى 3، ولكن أحيانا من الممكن أن يصل إلى 7، وبعد مرور ما بين 18 إلى 24 شهر ستكون الأنثى قادرة على الإنجاب مرة أخرى من جديد. الثعبان. من الصعب للغاية تخيل عملية الولادة في الثعبان، فهو لا يمتلك أيدي ولا أرجل ولا حتى تظهر منه أي فتحة في جسده، ولهذا نحن على يقين من أنك ستصاب بدهشة كبيرة للغاية حينما تعلم الطريقة التي يتمكن من خلالها الثعبان من ولادة أبنائه. تعتمد عملية ولادة الثعبان على حسب نوعه، إن كان من النوع البيوض أو من النوع الذي يلد مثل البشر. النوع البيوض يضع البيض ويتركز باقي المجهود على الثعبان داخل البيضة حتى يتمكن من الخروج من البيضة بكل مجهوده. يقال أن أغلب الثعابين تولد ولديها أسنان، وهذا ما يمكنها من تحطيم قشر البيضة ومن ثم يتمكن من الخروج. أما النوع الذي يلد يترك الجنين داخل الرحم حتى يحين وقت مناسب، ومن ثم يقوم بإخراج الثعبان من داخله وهو صغير. ولكن هنالك نوع آخر من الثعابين يعرف باسم الثعبان البيوض الوالد، حيث أن الثعبان يكون في بيضة داخل الأم، وبعدها يخرج من البيضة داخل الجسد، ثم بعدها يخرج من الجسد بالكامل. هذا يعني أن البيضة تظل بالداخل حتى تتحطم قشرتها، ومن ثم يخرج الثعبان من الرحم. الأسد. يقال أن اللبؤة يجب أن يتم جماعها من قبل الذكر مرات عديدة حتى تتمكن من الحمل وإنجاب شبل واحد فقط، وهذا بسبب أن عملية حملها لا تحدث بسهولة. وحينما يحين وقت الولادة تبدأ الأنثى في الدخول إلى مكان بعيد وسري عن باقي الحيوانات حتى تتمكن من إنجاب الشبل، قادرة على إنجاب ما بين 2 إلى 6 أشبال، وحينها تستقر معهم لمدة 3 أشهر
حتى أن الأم تسعى بكل جهدها لرعاية أطفالها حتى تتمكن من توفير الحياة والبيئة المناسبة لهم دون أن يتعرضوا لأي مشاكل. بعد 3 أشهر سيتوقف الأشبال عن شرب اللبن، وبعد 6 أشهر سيأكلون اللحم، وبعدها سيتخلون عن والدتهم ويعيشون بمفردهم. الكلب. لا شك أن الكلب من أفضل الأصدقاء التي من الممكن أن يتعرف عليها الشخص طوال حياته، ولهذا يشعر الإنسان بسعادة كبيرة للغاية حينما يدرك أن هذا الكلب حامل وسينجب كلابا صغيرة. تستمر مدة حمل الكلب حوالي 65 يوم، كما أن 98% من الكلاب تلد دون أي عناء يذكر، كما أن رحم الكلب لا ينمو ولا يكبر بشكل واضح إلا في آخر أيام الحمل، حيث أن الأنثى قادرة على وضع كل كلب صغير بعد مرور 1.5 ساعة، وبمجرد أن يولد هذا الكلب تقوم الأم بعمل بعض الخطوات التي قد سخرها الله له حتى تساعده على النجاة من هذا الموقف، حيث تقوم بلعق الكلاب حتى تنشط دورتهم الدموية ويكونوا قادرين على الاستمرار في الحياة. الزرافة. تستمر مدة الحمل لدى أنثى الزرافة لمدة أكثر من 15 شهر، والأمر المتشابه بين الأنثى وبين أنثى الزرافة هو أن كلاهما يذهب لمكان معين حتى تتم إجراءات الولادة، حيث أن الأنثى تذهب للمشفى بينما أن الزرافة تذهب إلى مكان خاص يعرف بمكان الولادة. عند بداية عملية الولادة تقف الزرافة على أقدامها، ومن ثم تبدأ في إخراج طفلها الذي يصل طوله 6 أقدام، وبعد مرور نصف ساعة على عملية الولادة تبدأ الزرافة في تعلم المشي، ومن ثم تبدأ حياتها الطبيعية. الأفيال. من المعروف أن الأفيال تتحرك ببطء شديد، لما يجعلك تتوقع أن عملية الولادة تتم هي الأخرى ببطء شديد. من المعروف أن أنثى الفيل تلد كل 5 سنوات، حتى أن فترة الحمل من الممكن أن تستمر إلى 23 شهر، كما أنها تعاني معاناة شديدة حتى تتمكن من أن تقوم بولادة هذا الفيل الصغير الذي من الممكن أن يتراوح وزنه ما بين 200 رطل إلى 320 رطل. أوضح الكثير من العلماء أن الأفيال تفضل أن تلد في الليل، حيث يقال أن هذه الفترة تكون الغابة فيها هادئة ولا يوجد فيها أي حيوان متطفل، كما أن الفيل الصغير يسقط من على ارتفاع ما بين قدمين إلى 3 أقدام. بعد مرور ساعة يتمكن الفيل من الوقوف على قدميه، وبعد 3 ساعات يبدأ في السير بكل حرية، وبعدها يبدأ باقي القطيع رعاية الصغير حتى يبلغ من العمر ما بين 4 إلى 6 سنوات. الدولفين. طريقة ولادة الدولفين تعتمد على نوع الدولفين نفسه، ولكن المعروف أن الدولفين يهتم ويحرص على أطفاله بعد الولادة. تستمر مدة حمل الدولفين لفترة ما بين 10 إلى 18 شهر، والبعض الآخر يستمر لمدة 1.5 سنة، والبعض الآخر لسنة بالكامل، والأغلبية تلد طفلا واحدا فقط ويخرج ذيله في البداية، وهذا يبدو أمرا غريبا للغاية، لكن المعروف أن عملية الولادة تستغرق حوالي 2 ساعات في كل مرة، وحينها تخرج الأم كميات كبيرة من الألبان التي تمكن الطفل من الحصول على المواد الغذائية المناسبة له حتى تكتمل مراحل نموه. يقال أن الصغير يعتمد على هذا اللبن في فترة ما بين 2 إلى 3 سنوات، وبعض العلماء أوضحوا أن بعض الدلافين قادرة على تناول الأسماك وهم في سن صغير للغاية. وفي النهاية، ما هو أكثر حيوان أصابك بالدهشة اليوم في هذا الفيديو؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد. نراكم في الفيديو القادم، إلى اللقاء.